لك ان شاء الله. الله يعافيك. العب، تلعب على الذهبي ولا الفضي؟ الكبير. ذهبي. يلا روح $7000. بسم الله. ارقام لازم تكون متشابهة ولا عادي؟ لا عادي، بس اخر شيء مضاعفات الخمسة، يعني 7450، 55، 60، 65. يعني خليك مضاعفات الخمسة. والله في انا رقم دائما ان شاء الله يكون يا رب. يلا قول. يلا قول. 7. يلا في وقت، في وقت. 7 6. اي عادي متشابه. ها بسرعة. يلا بسرعة بالوقت. 0 0. كم؟ 7 6 0 0. يعني 7600. اي نعم ان شاء الله 7600. اي نعم. الف مبروك. ما قصرت والله، ما قصرت. اوف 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 اوف. فايز فايز فايز، مبروك فايز فايز فايز. شباب والله الشباب على راسي والله العظيم. You winner. هذا اتصالين ورا بعض. ال link يا شباب تمرمط ال link. ايه طراقات. ال link قام يتهزأ. ايه شنو خلاص. هذا؟ شنو هذا؟ طيبكم هذا 7600. الف مبروك. فايز مبروك. الله يبارك فيكم. 7600. تستاهل، عليك بالعافية. بس هني شوف ال link العود، احنا دائما نسال اخوي ابو علي حسين. احنا في ال link العود اول شيء الله يبارك لك، ال link العود نحب دائما نسال فيه لان المبلغ يعني شوي هذا عود. تقريبا 3000 دينار. إيه. 3000 دينار شنو بتسوي فيهم؟ ايش تبي تسوي فيهم؟ والله ما ادري، بس ان شاء الله ما اسوي فيه الا كل خير. الله يوفقك. سافر سافر فيهم بالعيد، بالعيد سافر فيهم. ولا تنسى والدك ووالدتك الله يحفظهم. الوالد والوالدة، الوالد والوالدة لا تنساهم. لا تنسى امك وابوك. الله يسلمك، الله يطول. عليك بالعافية، شكرا لك على اتصالك. عليك بالعافية، عليك بالعافية. وعادي عادي يضرب معاه السيارة. السيارة بعد. ايه بس شلون هو؟ ها؟ شلون قالها؟ سبحان الله، وكان متوهق متوتر ترى. متوهق. وقلنا له يلا علاقتي، قال لك 7 600. ان احنا نسكر البرنامج ونطفي الليتات ونمشي. والله يا محمد ما شاء الله تبارك الله. والله العظيم هاي ارزاق سبحان الله. قلت لك ال link متمرمط يا محمد، لا تناقشني انا. والله احنا اي والله انا تعبت بعد.